يخلص يومك وترجع للفراش، وخوفك والقلق يبدون تشريح حرب بين المخدة وراسك تصير، وصوت التعبوك بإذنك يصيح. ما تقدر وصعبة وتتعب هواي، حياتك غلطة يحتاج لها تصحيح. دور لك طريقة وحاول تنام، ترى بس تبقى قاعد حظك يطيح. غمض ولبالك ممكن يصير، الواقع ينتهي ويموت باكر. عليه من ضال تبكي وتكسر اشياء، وياها اللي يعرفك وين صاير. ما يرتاح قلبك يبقى مشلوع، لان بيض انشلع قلب الدفاتر. جبت عمرك تريد تلحق الناس، تطلع من خسارة تطب خساير. ما تعرف تعيش الوياك، تمد ايدك بجيبك بس جقاير. المهم ये जिस्म है तो क्या, ये रूह का लिबास।